ما تبقاو تقولوا السلام، تديروا الكاميرا تشوفوا وجهك وقول السلام. السلام عليكم. المرة الجاية قبل ما ديري الكاميرا طلعي السلسلة هي الاولى. واخا. مسحي سي. الكاميرا ديالك، مسحي الكاميرا ديالك. آه. مسحي. هكا. اسمك الله؟ سميتي هند. هند، حداك شي وحده غتبرزطك تمايا، قول لها تدبر بشي ساعة اخرى، كطلع لك من تم. لا. هز التليفون ديالها وكطلع. ما عادش تهضر، ما تخافش. لا، راه هز واحد التليفون، ما عرفتش كدير تما وكطل، ما عرفتش كدير. والله ما قول لها تقلب ساعة اخرى لان غتبرزطك. خليها، قول لها تبدل بساعة اخرى، قول لها تبدل. لا، ما تخافش، عطاو. حيت الا بقات حداك غتبرزطك، واخا تكون امك غتبرزطك. الله يرضي عليك. صافي، هكا مزيان. اسميتك؟ هند. هند، شحال في عمرك؟ 31 عام. 31 عام، هند 31 عام. فين ساكنة هند؟ انا ساكنة في فرنسا. ساكنة في فرنسا، ساكنة في فرنسا، ايوا. واش كديري في حياتك؟ فرمليه. فرمليه ديالاش؟ فرمليه مع centre psy، الناس اللي مرض بالعقل، les autistes، هما الناس زعما اللي واخا كبار في السن تيحبس العقل ديالهم على هذيك 6 سنين، 7 سنين، ما تي عقلهم ما تيزيدش، بحال قلتي سبيطار د الحماق وصافي. ديري فيه واحد الخير. oui. نبقى ندعي معاك حتى لغدا يوم القيامه. شنو هو؟ هذوك جوج زغيبات اللي قدام ديرهم ورا ودنيك. يا شولا، شفتيني بلا. واخا، قولي لي، عاودي الاسم ديالك. خليك. لا لا، خاص ولا الا بغيت الراجل خاصو يشوف الشعر. ها هي، ما كاين باس. تبارك الله، هذاك ديس l'extension هذاك. لا لا، والله الشعر طبيعي ها. جر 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 جر. لا، دابا تتبقى تقول لي شي هضور، لا لا، صافي، ما عادش نبقى نتسنى. لا، واخا. قولي، عاودي السمية ديالك والعمر. هند، 31 عام. هند 31 عام، ساكنة فين؟ فرنسا. فرنسا، 31 عام في فرنسا. oui. تبارك الله، كتباني صغر من 31 عام. شكون هذا الحمار اللي كذب عليك؟ شكرا، كلشي تيقولها لي، والله ما تيبغوش يتيقوا. دخلنا عليك بالله، شنو السر ديال هاد النعومه، الدلع ديالك؟ والو، والله الا عندي داكشي، ماما تتبان بحال اختي، جداتي تتبان بحال امي، عندنا داكشي وراثي، سبحان الله العظيم. سبحانك يا جليل، ما شاء الله. الحمد ما شاء لله. الله. ومني كنا صغار والله. تبانو كبار على السن ديالنا، ودابا منين كبرنا تبانو صغار. والحمد لله، وانسان القلب ملي تيكون زوين، ما تيكونش انسان تيحسد الناس، وهذا ربي تيخليه ديما زوين. oui، الحمد لله. والاكثريه الواحد منين كنقول لك ما عندوش stress في حياته، فهمتي؟ اللي ضرب الدنيا بركله، كي تنقولوا حنا المغاربه، فهمتي؟ ضرب يما بركله، ما عندك ما ديري بها. والله. والله العظيم، وانسان اش غيدي معاه تاتي؟ الله يهديك. والله ما نديو حتى حاجة الواحد، واكثريه ما تعرفش غدا في. عرفتي، خدمت في واحد ال centre ديال هذوك تيديروا كسايد ديال الطوموبيلات اللي نجينا ونجيك، عرفتي؟ من تما صافي بدلت انا عقليتي، تنعيش اليوم وغدا صافي، بقيتش نفكر اش غندير السيمانة الجاية ولا العام الجاي ولا 10 سنين، ما لا، داكشي ما يلاقش. واخا، قولي لي يا هند، انت فايته مزوجه؟ ايه، متزوجة ومطلقة وعندي واحد الوليد عنده 11 عام. الله العظيم، هاد المطلقات ما عندهم زهر. لا بالعكس، لا لا لا، والله لا عندي الزهر بزاف كاع في حياتي منين طلقت اكثريه. لا، كنقول زعما هاد المطلقات اغلبية فيهم تيكونوا سبحان الله زوينات مؤدبات، شنو هو اللي كيخليهم يطلقوا كاع؟ تنقول لك واحد الهضره، شتي الطلاق ما خاصكش تشدو لا والله العظيم، هاد القضية كنلاحظها، واسمحي لي قاطعتك، اقسم ما شفتي مطلقه الا وكتشوفها تبارك الله ما خصها حتى شي خير، ربي عطاها من كل شيء فن طرب. انت كاينه هذيك، ولكن انا ما تنشوفهاش كشي حاجة négative، زعما شي حاجة ناقصه طلاق ولا لا. هي دوزت مع داك الشخص داكشي مكاتب، دوزت مع هذيك الوقيته اللي ربي بغى ندوزها معاه، صافي. après كل واحد تيشد طريقه، هي كتاب نتفارقوا تفارقنا. وانا صراحة ما تنشدهاش négatif، تنشدها بالعكس، هذاك اي حاجة زادت لك في حياتك تجي زوينه، تشدي ال positif من ال négatif، فهمتي؟ ودابا شكون اللي كيحس شكون انت دابا حسيتي براسك انت اللي ظالمه في زواجك الاول؟ انا ليش؟ انت اللي ظالمه. ظالمه. او مظلومه؟ لا، ما كاينش داكشي من جوج جوايه. ملي تتكون العلاقة وصلت لواحد la fin في التاليه، صافي، هي ما بقاش ما تقدرش تقول راه هو اللي ظالم ولا انا اللي ظالمه ولا بقى، داكشي تيكون ما بين الراجل. ولا دير حقه. اه، كلشي obligatoire. واخا، قولي لي انت الحمد لله ما كتكمي، ما تشربي، ما تسهري في البيران، ما ديري حتى شي حاجة خايبه؟ لا، ما الحمد لله، لا، داكشي après هذا عرفتي هنا في فرنسا مع عندي سميتهم هذوك تيخدموا معايا وداكشي obligatoire تمشيو les restaurants، تمشيو عرفتي الكور، mais داكشي زعما ما تمشيوش les boîtes de nuit لا يستر وداكشي. انا اصلي شلحه، فهمتي؟ وبابا ما رباناش على داكشي interdit. و les restaurants فيهم les verres؟ لا، ما تنشربوش، انا ما عمرني ما تنشربش، انا عمرني ما شربت، عمرني ما نشرب في حياتي. On va boire un verre. لا، داكشي حنا تنشربو sans alcool. حنا ثلاثة ولا اربعة ديال العرب، جوج جزائرية وانا واحد المغربيه، ما تنشربوش، حنا تنشربو داكشي بلا شراب زعما. تشربوا عصيري؟ عصير ولا cocktail sans alcool، كاين les cocktails، كاين كلشي هنا في فرنسا موجود، الحمد لله. انت شلحه؟ اه. اه، شلحه، ما شاء الله، امازيغيه، تحية الامازيغ. شكرا. قولي لي كتصلي الصلاة ديالك؟ الحمد لله. الحمد لله. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، يا ربي السلامه، شحال خصو يكون في عمره؟ علاش يا ربي السلامه؟ ايوا ما كنبغيش شي واحد يقول لي شي عمر كبير، لانه هنا عندي على الطيور. ياك؟ لا، انا ما يفوتش 42 عام تقريبا، هكاك 43 هكاك. ابتداء من اي عمر؟ L'âge ديالي كاع يقدر يكون 29، 28، ما عنديش مشكل، هي ماشي تحت من 28، parce que انا ما عنديش مشكل الا كان صغير مني، فهمتي؟ parce que السن ماشي هو اللي تيدير العقل ديال بنادم. واخا، ما بين 28 عام حتى 42 عام، وشنا هي المواصفات اللي باغا فيه شكلا؟ زعما physiquement، في ال physique صراحة ما عنديش اختيار، انا داكشي في العقل صراحة اللي يخدم. après عاوتاني منين نشوف الواحد obligé يكون واحد كي نقول لك نعجبو ويعجبني. الا طلع وقلت لك هكا راه عرف راه ما tu vois physiquement ما نقدرش نقول لك خاصو يكون طويل وعامر ولا خاصو يكون غليظ ولا خاصو ما يكونش قرع، على هذيك ما نقدرش نقول لك. تيكونوا القرع يكونوا زوينين، كاين الغلاض وزوينين، فهمتي؟ اتفق معك. واخا، وشنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديالي هي يكون عنده الولاد. Oui، فهمتيني؟ هي هو اوهو الولاد. كيفاش هو الولاد؟ يعني انت سالينا الولاد؟ لا، نقدر انا نزيد نولد، ولكن من احسن ماشي نقدر، ماشي شي حاجة اللي obligatoire، من احسن يكون عنده الولاد باش يفهم aussi يقدر يتفاهم. انت يكون عندك الولاد تقدر تتفاهم مع شي وحده اللي عندها الولاد وداك الشيء، فهمتي؟ ولا ما كانش عنده الولاد؟ قدر aussi، mais من احسن، انا تنقول من احسن يكون عنده الولاد، صافي. ماشي زعما c'est pas السلام عليكم. Zéro. السلام عليكم. دير واخا الكاميرا ديالك. السلام عليكم. دير الكاميرا ديالك. ان شاء الله الفقيه الله يرحمه يدير له خويا. كنت ناعس. كلشي ناعس عندك الفقيه، كلشي ناعس، كلشي عريان، كلشي خاصو يلبس الحوايج، كلشي. الله يرحم والديك، اسمح لي واحد الدقيقة عافاك. بسم الله. تيقتلني هذوك اللي تيديروا ال demande ما تيكونوش موجودين، زعما لابسين وشاعلين الضوء، فهمتش انا والله. هو انت منين نهضر غنسمع انا عصبي وكنتعصب عند الله. انا تعصبت بلاصتك والله، عصبوني من قبيله، تنقولها لهم، تنقول لهم ما فهمتش هادو اللي تيطلعوا وما موجودين. كتبقي. خويا ملي غتبان غنقولها لك. بالك لك كان بالك كتبقي. منين تبان نقولها لك. واخا مشكلة هادي، صيفط لها الكاميرا، صيفط الله يرحم والديك. نصيفطها لك، تفضل. مازال ما نويتيش؟ هادشي. مازال ما ولا نويتش. موجود. مازال ما نويتيش ياك؟ مشكلة كحل يا ربي مولاي. ناوي ان شاء الله يا ربي، علاش ما ناوي؟ علاش ودي صيفقي؟ امتى تنوي؟ صيفط هو هو تفتح كاع الكاميرا، ما علاش نوالو. بلاتي بلاتي، انا غتفتح لك دابا دقيقه. واخا. دقيقه هي كارب الوجه. شكون اللي باغي يسال السيده يقول لي انا نطلعو. شي واحد مهتم بهاد السيده هند، عندها 32 عام. 31 عام. 31 عام، 32 عام، بحال حتى الله يجيب الصحه والسلام. شوفوا هذا الروبيو هذا هو صدق منه تا المهدي. السلام عليكم. سلام، بس تاكرسونكو. لا لا حاجة. السلام عليكم. خويا بخير اخويا، لاباس؟ بخير هاني، مزيان. بصح اخا الكاميرا ديالك، الله يرحم الوالدين. اييه واخا دقيقة. مزيان دابا؟ مزيان اخويا، سماك الله. سميتي مهدي. شحال في عمرك وفين ساكن؟ انا في كازا، في المغرب. في المغرب، ماشي مشكل في المغرب. ماشي مشكلة، مشيت نعيش معاه. مرحبا، علاش مشكل. انا ماشي مشكل. الحلم ديالي هي نرجع لبلادي نعيش فيها. صافي هبط اخويا، هادي راه كتكذب، كذب على راسك. والله ما تنكذب عليك، والله الا تنهضر لا معاك. لا، كتكذبي على راسك. اللي عايش في فرنسا وعايش تما ومولف تما ما غيهبطش المغرب. بغينا شي ولد الناس يكون ساكن في اوروبا، بلا ما تكذبي على السيد وتخليه توهمي فيه. انت غتهبطي من فرنسا تسكني معاه في المغرب. دابا بغيت كونوا شويه logique، كونوا شويه logique مع راسكم، كونوا شويه logique، شوف السي. كوني شويه logique شويه. والله انا ماشي عايشه تما كتاخذي 1000 اورو، 1500 اورو الشهر، غتهبطي للمغرب اش غتاخذي؟ اش غديري؟ ما تخلينيش نهضر. خلينا دابا نشوفوا لك الراجل، الله يرحم الوالدين. وخلينا نسمع المواصفات ديالي. الا كان في المغرب خاص يكون برزقو، ça veut dire يكون عنده خدمته اللي يقدر المعيشه اللي كنت عايشاها هنا في فرنسا يديرها ليا تا في المغرب، فهمتيني؟ ولكن انا الحلم ديالي هو نمشي نعيش في المغرب، ما عنديش مشكل انا نمشي نعيش، لحقاش انا فرمليه donc نقدر نخدم تما في المغرب، ما عنديش مشكل، فهمتيني؟ السلام عليكم. كاينين البنات اللي تيمشيو، انا جوج صحاباتي مشاو للمغرب عاشوا تما normal. هبط انت. واخا هاد الهضره اللي كتقولي دابا انت راه غتقولها اي مراه في العالم، راه ما كاينش شي مراه في العالم اللي غتقول لها غنجيب لك راجل في المغرب خدام مزيان ولا باس عليه واجي عيشي معاه في المغرب بحالك بحال اوروبا، فهمتي؟ هذه راه هضره ناقصه، هذه ما تقوليهاش كاع نهائيا. علاش؟ لانه ناقصه. فين هو هذا الراجل اللي غنلقاو لك حنا لاباس عليه في المغرب كياخذ بحال فرنسا؟ ماشي غنقلبوا عليه فين؟ لا. راه الاغلبيه ديال الناس راه مساكن لا حول ولا قوه الا لا بالله. ولكن ما كاينش مليون ولا مليون ونص في المغرب. قليل. ايوا قليل، ماشي بحال فرنسا. جيبهم. يعني غتلقاهم على رؤوس الاصابع وقليل. مليون ونص فين غتلقاه كيشد مليون ونص؟ قلبي عليه، لقاوه حتى اللي في المغرب قليل وبزاف، ماشي بحال فرنسا، في ايطاليا، في اوروبا، في امريكا، في كندا. شكون واقعي؟ دابا انت غادي يلاق لك شي واحد في اوروبا. وإلا كان لاباس عليه في المغرب. الا كان لاباس عليه في المغرب. لا تنسى مشاركة الفيديو والاشتراك بالقناة.